السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة سكينة لتعليم الكروشيه للمبتدئات. كنتمنى تكونوا بخير وتكون احوالكم طيبه، وكنطلبوا ربي سبحانه وتعالى يرفع علينا هذا الوباء، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى الشفاء لجميع مرضى المسلمين. اليوم ان شاء الله عندنا زواقه جديده ديال الكروشيه كتجي على هذا الشكل هذا. هاد زواقه من الكروشيه الروسي، كتجي غزاله، كنخدموها في الحواف ديال اي حاجه. كنخدموها في اللباس التقليدي سيرتو في جلالب، في قفيطنات كتجي هكا نص طوق، ولكن بطبيعه الحال غادي نخدموها بالحرير. اما هنايا فخادمه لكم بالصوف باش تبان لكم. هذه هنايا مخدومه بالكوردون، كتجي غزاله هكا في الدوره د الكم في الثوق ديال الجلابه. وكي قلت لكم تخدم بالحرير، هنايا خدمتها بالكوردون، هذه بالكوردون. اذا على بركه الله نخدم معكم الصوفه باش تبان عقده البدايه. نطلعو 7 سلسلات. نلويو جوج لويات على الكروشيه باش نخدمو عمود بلا فيتين، ونرجعو لهاد البدايه اول سلسله عندنا ونخدمو العمود. نجرو من جوج لفات ونجرو من جوج لفات اخرين ونسحبو الكروشيه من جوج اللي باقين. هذا هو عمود بلا فيتين. الدروس هذه راه كلها كاينه، الاساسيات ديال الكروشيه راه كاينه بلاي ليست في القناه. هنايا غادي نطلعو 3 سلسلات ونجيو لهذا الفراغ هذا ونخدمو 12 عمود. ديجا هاد 3 السلسلات ديال الارتفاع تيشكلوا عمود، غادي نزيدو 11 عمود. جوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 12 عمود. نطلعو بسلسله وحده ونرجعو السطر كامل نخدموه غرز حشو، فوق كل عمود غرزة حشو. كملنا غرز حشو كاملين. دابا غادي نطلعو 7 سلسلات. وغادي نجيو لهاد لابارتي هادي، هاد الفي اللي عندنا هنايا لتحت، هاد الفي هادي
نهزوها هكا ونخدمو غرزة حشو، نطلعو 3 سلسلات، ندورو العمل ديالنا ونخدمو 12 عمود بحال هنايا. عفوا نخدمو 7 سلسلات ديالنا ونلويو 2 لفات على الكروشي، عاد نجمعو في هاد الفي هادي، ونخدمو عمود بلفتين. يعني بحال اللي خدمنا هنايا غادي نخدمو هنايا. دابا نطلعو 3 سلسلات، ندورو العمل ديالنا، غادي نخدمو 12 عمود، ثلاثه سلسلات ديال الارتفاع تيشكلوا عمود، غادي نزيدو 11. كملنا 12 عمود ديالنا، غادي نجيو لهاد البلاصه هادي، هاد 12 عمود الاولين غنجيو لهاد البلاصه هادي، السلسله الاولى اللي عندنا هنايا، ونجمعو بغرزه حشو، نطلعو بسلسله ونرجعو فوق كل عمود غرزة حشو. غادي نزيد وحده اخرى باش يبان لكم العمل، ولكن غادي نكتفي غير بثلاثه باش ما نطولش في الفيديو. وراه نفس الطريقه غادا تكملي بها القياس اللي بغيتي ديال الزواقه. غادي نزيد وحده، قلنا غادي نطلعو هنايا ب7 سلسلات، كنطلعو ب7 سلسلات، كنلويو 2 لفات على الكروشي، كنجيو لهاد الفي اللي لتحت عندنا هنايا، هاد الفي هادي، وكنخدمو عمود ب2 لفات، جوج لفات الاولين، الثانيين، وكنسحبوا الكروشي غير باش ما تلفيش في الخدمه ديالك. راه كتمشي ديما في هذا لو سونس هذا، بلا ما تدوري العمل كتمشي في هذا لو سونس هذا باش كيجيوك هاد الشكيلات هكا دايرين.
ملي كطلعي دابا غطلعي بثلاثه السلسلات، واحد جوج ثلاثه، ما تدوريش العمل، خليه هكا وعمري هنايا. عندك السلسله ديال ارتفاع 3، خصك تزيدي 11 باش ديري هنايا 12 في هذا الفراغ. اذا غادي نزيدو 11 عمود. جوج، ثلاثة، ربعة، كملنا 12 عمود. نرجعو ل 12 عمود اللي قبل، نجيو لهاد اخر سلسله عندنا هنايا في هاد السلسلات هادو، اخر سلسله ونخدمو فيها غرزه حشو. غرزه حشو ولا منزلقه اللي بغيتي، ماشي مشكل. نطلعو بسلسله ونرجعو فوق كل عمود غرزه حشو. صافي. ندخل دابا اللون الاخر، هادشي حتى الاخر، وكنديروا ليه الفينيسيون. غادي نجيبوا اللون مغاير، نخدموا واحد السلسله، نجيو لهاد العمل ديالنا في هذا الراس ديال الخدمه هذه، نسحبوا هاد السلسله اللي خدمنا ونثبتوها. هنايا غادي نطلعوا ثلاثه السلاسل، وحده، جوج، ثلاثه، وغادي نلويو ثلاثه اللفات على الكروشي ونجيو نخدمو هنايا اللفه الاولى، الثانيه، الثالثه، ونسحبو من الكروشي، نطلعو ب4 سلسلات باش نخدمو غرزات بيكو. تاهي راه كاين الفيديو ديالها في القناه. نجيو لهاد الفي هادي ونخدمو منزلقه. نعاودو ثلاثه لفات فوق الكروشي ونخدمو عمود ثلاثه لفات، اللفه الاولى، الثانيه، الثالثه، ونسحبو من الكروشي، نطلعو ب4 سلسلات، جوج، ثلاثة، 4. نجيو لهاد الفي هادي ونخدمو بيكو. الصوف عندي شويه حرشه، غادي نخدمو البيكو بغرزه حشو. نلويو على الكروشي ثلاثه لفات ونعاودو نخدمو
نسحبوا المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه، ونخرجوا الكروشي ديالنا، نطلعوا ب4 السلسلات. نجيو لهاد الفيلي لتحت، نسحبوا الخيط ديالنا ونخدموا غرزة بيكو. نعاودوا نلويو 3 المرات ونخدموا عمود 3 لفات. ربعة سلسلات باش نخدموا غرزة بيكو. نجيو لهاد الفيلي لتحت، نسحبوا كروشي، يمكن لك هاد غرزة البيكو اما تسحبي بغرزة حشو ولا بمنزلقة. صافي كتستمري حتى كتخدمي هنايا 9 الاعمدة. 9 الاعمدة. غنزيد معكم انا عمود اخر. قلنا كنديروا 3 اللفات على الكروشي وكنخدموا هنايا، كنسحبوا المره الاولى من جوج الثانيين، الجوج الثالثين، كيبقاو جوج سلسلات كنسحبوا منهم الكروشي، كنطلعوا ب4 سلسلات باش كنخدموا غرزه بيكو. كنجيو لهاد الفيلي لتحت هادي، وكنخدموا غرزه حشو. صافي وكنكمل حتى كنخدم هنايا 9. كملنا 9 الاعمده ديالنا. دابا باش غادي ننتقلوا لهاد البلاصه هادي، هنايا عندنا 12 عمود. كنجيو للوسط هنايا وكنخدموا غرزة حشو. كنطلعوا 3 سلسلات وكنثبتوا بغرزة حشو. نطلعوا 3 سلسلات اخرين. دابا غادي ننتقلوا لهذا الفراغ هذا باش نخدموا 9 ديال الاعمده ب3 لفات. طلعنا ب3 سلسلات، غادي نلويو على الكروشي اللفه الاولى، الثانيه، الثالثه، وننتقلوا للفراغ. نخدموا نسحبوا من الجوج الاولين، الجوج الثانيين، الجوج الثالثين، كيبقى عندنا 2 سلسلات كنسحبوا منهم الكروشي. نطلعوا 4 سلاسل باش نخدموا غرزة البيكو. كنجيو لهاد الفي هادي كنسحبوا وكنخدموا غرزة حشو ولا منزلقة. اللفة الاولى، الثانية، الثالثة، ونخدموا عمود. كنسحبوا من الجوج الاولين، الجوج الثانيين، الجوج الثالثين، كيبقى عندنا 2 سلسلات كنسحبوا الكروشي. نخدموا عاوتاني بيكو.
وكنستمروا حتى كنكملوا 9 الاعمده ب3 لفات. انا غادي نكملهم ونرجع باش نوريكم هاد لابارتي هادي كيفاش كتخدم هاد الاخر هنايا. كملنا الاعمده ديالنا. لنفرض هذا هو الراس ديال العمل، هو الفوق ديال العمل ديالك. غادي تجي لهاد لابارتي هادي، هاد الغرزه الاولى، وغتجمعي بغرزه حشو. دابا غادي ننتقلوا الجهه الاخرى، هاد لابارتي الثانيه. غادي تطلعي 3 سلسلات ولا 4، وغادي تجي النص ديال هاد لابارتي هادي وتخدمي غرزة حشو. تخدمي 3 سلسلات اخرين، تلفي اللفه الاولى على الكروشي، الثانيه، الثالثه، وغادي نمشيو لهذا الفراغ نخدمو 9 الاعمده ب3 لفات. فوق منهم كل عمود كنزينوه بغرزه بيكو، 1 2 3 4. كتجي لهاد الفي هادي اللي عندك هنايا وكتخدمي غرزة حشو. اللفة الاولى، الثانية، الثالثة، ونخدمو عمود، نطلعو ب4 سلسلات ونخدمو غرزة بيكو. وغادي نستمر تنعمر هادو ونرجع لكم. كملنا الدوره ديالنا. باش كنثبتوا العمل هنايا كنديروا 3 سلسلات وكنجيو للوسط ديال هنايا، الوسط ديال هاد 12 عمود. بغيتي تحسبي بغيتي غير عينك ميزانك راه عينك ميزانك. البنات هذا هو الكروشي، راه تخدمي تسربيه حتى كتلقاي راحتك في العمل ديالك، راه ما كاين حتى مشكل. نعاودو 3 سلسلات وكنجيو لهاد نقطة الانطلاق وكنثبتو بغرزة حشو. صافي انا حيت خدمت معكم غير هاد لي شونتيون صغير. هانتوما البنات حتى هكا
غير صغار هكا يجيو دي موتيف في الجلابه واعرين. هذا يجي مثلا في الكم هنايا، وفي الصدر ديال الجلابه يجي واحد هكا على اليمين، وواحد يتخدم في لو سونس الاخر على اليسار. يعني انتي والخيال ديالك انتي انا وريتك غير الطريقه، وانتي والابداع ديالك. كنتمنى هاد الغرزه تكون عجباتكم. راه فعلا الغرزه اللي دايره ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي الروسي، وهي منقوله من اخت روسيه، جزاها الله كل خير. وهذا هو الكروشي، شي كيتعلم من شي وهي غاده. الحمد لله. وكنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي زانكوراجمون ديالكم، بلي كومونتير ديالكم، وفي امان الله.